الثالث محمد سعود خان طاهر قسم الإفتاء فليتفضل منه. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رئيس اللجنة المبجل وأساتذة القارة والجمع الكريم، في هذا اليوم الأغر المبارك أرحب بكم ترحيبا حارا وأشكركم على تفضلكم لهذا البرنامج الطيب. في هذه المناسبة الطيبة أريد أن ألقي أمامكم كلمة وجيزة حول موضوع عن العلم وأهله وعن آفات العلم. أيها المستمعون الكرام، قال الله تبارك وتعالى في كلامه المبين: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. عباد الله، لقد رفع الله تعالى شأن العلم وأهله وبين مكانتهم ورفع منزلتهم، حيث قال: ويرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. وما أمر الله تعالى نبيه صلى الله عليه وسلم بالاستزادة من شيء إلا من العلم، حيث قال جل وعلا: وقل رب زدني علما. وما زاد، لأن في العلم من أثر جليل في حياة البشر، ولأن الخلق رجالا ونساء عربا وعجما محتاجون إليه في معرفة العقائد والعبادات من صلاة وصيام وحج وزكاة وغيرها، محتاجون إليه في معرفة الحلال والحرام، محتاجون إليه في معرفة أسلوب التعامل مع الولاة والحكام، بل الناس محتاجون إليه في معرفة أحوال البلاد والفتن، محتاجون إليه لدفع الفتن المضعفة للدين والإيمان، محتاجون إليه في معرفة التعامل مع الأعداء في الحرب والسلم، محتاجون إليه في معرفة أهل البدع والهوى وأحزابهم وتنظيماتهم ورجالاتهم، ولا تفارق، بل الناس محتاجون إلى العلم الشرعي لحفظ دين الله وشريعته عن تحريف وتلبيس المضللين وإبطال زيادة وتجاوز المبتدعين. والناس محتاجون إليه في معرفة الحق من الباطل والتوحيد من الشرك والسنة من البدعة والطاعة من المعصية. فإذا قيل أهل العلم هم أحياء، أهل العلم هم أحياء وسائر الناس أموات. وقال قائل: العلم يجلو العمى عن قلب صاحبه كما يجلي السواد الظلمة القمر، ولولا العلم ما سعدت نفوس ولا عرف الحلال ولا الحرام، فبالعلم النجاة من المقاضي وبالجهل المذلة والرغام. أيها المستمعون الكرام، فلذا منع الله سبحانه وتعالى المساواة بين العالم والجاهل لما يختص به العالم من فضيلة العلم ونور المعرفة، حيث قال جل وعلا: أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. لأن العلم شرف لا قدر له، ولا يجعل قدر العلم وفضله إلا الجاهل
أيها المستمعون الكرام، إن طلب العلم خير ما ضيعت فيه الأعمار وأنفقت فيه الساعات. أما الناس إما عالم أو متعلم أو همة رعاء مذبذبين بين ذلك، لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء، ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. ولقد جاءت نصوص الكتاب والسنة منوهة بفضل العلم وأهله والحث على تعليمه وكسبه. فقد شرف الله سبحانه وتعالى هذه الأمة أمة العلم والعمل معا، تمييزا لها عن الأمم الظلم والجهل. وجاءت الصيحة الأولى المغربية التي أطلقها الإسلام في أنحاء المعمورة لتنوه بقيمة العلم والعلماء وتسمو بقدره وتجعل القراءة والكتابة أول لبنة في بناء الأفراد والشعوب وكيان الأمم المجتمعات. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من سلك طريقا يطلب فيه علما سلك الله به طريقا من طرق الجنة، وإن الملائكة لتضع أجنحتها لظن طالب العلم، وإن العالم ليستغفر له من في السماوات ومن في الأرض والحيتان في جوف الماء، وإن فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحق باطل. رواه أبو داود وأحمد والترمذي وأصله في الصحيحين. عباد الله، في العلم تبنى الأمجاد وتسود الشعوب وتبنى الممالك، بل لا يستطيع المسلم أن يحقق العبودية الخالصة لله سبحانه وتعالى أو يقدم خيرا لمجتمعه أو لأمته عزا ونصرا ومجدا إلا بالعلم. وما فشى الجهل في أمة من الأمم إلا قوّد أركانها وصدع بنيانها وأوقعها في الرذائل والمتاهات المهلكة. وإن كبير القوم لا علم عنده، وإن كبير القوم لا علم عنده صغير إذا التفت عليه المحافل. أيها الحب الكريم، العلم الشرعي هو العلم بكتاب الله وسنة رسول الله، وهو القاعدة الكبرى، لأنه ملك ذو أعضاء، رأسه التوافق، ودماغه المعرفة، ولسانه الذكر، وقلبه حسن النية، ويداه الرحمة، ورجلاه مسافرة العلماء، وسلطانه العدل، ومملكته القناعة، وسيفه الرضا، وفرسه المحبة، وجيوشه مشاورة الأدباء، وحكمه الورع، وكنزه البر، وماله العمل الصالح، ورفيقه اصطناع المعروف، ومستقره جودة الله، ورفيقه مودة الأخيار، وزفيرته احتساب الذنوب. وحملة العلم الشرعي هم ورثة الأنبياء، كما بينت الحديث الشريف آمنة، والأمناء على ميراث النبوة. ومتى ما جمعوا بين العقيدة الصحيحة والعلم الشرعي المتوج مع الإخلاص لله سبحانه والتأدب بآداب العلم وأهله، فهم الأئمة الثقات والأعلام الهداة، مثلهم في الأرض كمثل النجوم يهتدى بها. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن مثل العلماء في الأرض كمثل النجوم في السماء يهتدى بها في ظلمات البر والبحر، فإذا انتمست النجوم أوشك أن تضل البلاد. قال الحافظ ابن رجب رحمه الله: وهذا مثل في غاية المطابقة، لأن طريق التوحيد والعلم بالله وأحكامه وثوابه وعقابه لا يدرك إلا بالدليل، وقد بين الله ذلك كله في كتابه وعلى لسان رسوله. فالعلماء بما أنزل الله على رسوله هم الأدلة الذين يهتدى بهم في ظلمات الجهل والشبه والضلال، فإذا أخذوا للعصام. أيها المستمعون الكرام،
قال ابن عباس رضي الله عنهما: العالم بالرحمن من عباده من لم يشرك به شيئا وأحل الحلال وحرم الحرام وحفظ وصية الله وأيقن أنه ملاقيه ومحاسبه بعلمه. وقال الحسن البصري رحمه الله: العالم من خشي الرحمن بالغيب، العالم من خشي الرحمن بالغيب ورغب فيما رغب الله فيه وزهد فيما سخط الله فيه. ثم تلا هذه الآية: إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. أختتم كلامي وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.